مجد بلش يلعب لعبته. رح تقلها رح تقلها بس بعد شوي، أنا قرر يعني. ليه عم تعمل هيك مجد؟ هدفه يكسر لها راسها. وأنتي رح يكون نهار فرحتك اللي بحقق فيه حلمي. مش أنا. لهون ما رح ترجع. مأكدة؟ مأكدة. بحياتك ما تكوني متأكدة من شيء. يوميا بعد الأخبار على LBCI وال LDC.